نجيو توا للجزائر. الجزائر pour moi c'est pas un favori، خاطر هذه جمعية منفوخه اعلاميا، معناها صحيح عامله 34 ماتش حتى في les déclarations نتاعها، اما تحس اللي الجوارات غروا شوية، une معناها arrogance كبيرة برشا، خاصة من المدرب نتاعهم، ولاو يحكيوا برشا على رواحهم، تقولش عليهم يحكيوا على البرازيل 82. نذكر اخواننا واصحابنا في الجزائر راهو ما عندهمش زيكو، ما عندهمش فهمتني ولا مارادونا، ما عندهم تيلي سانتانا فهمتني، وجو ليشي بن سبعيني c'est un très très bon arrière gauche، mais مازال في مونشن بلادباخ. محرز ما يلعبش ديما وانت تعرف، عطال كيف كيف مازال في نيس. donc الجزائر pour pouvoir espérer تهز الكان هذه elle doit revenir les pieds sur terre. ابراهيم ريناه في ماتش تونس غفق، بونجيح مش في احسن حالاته، ونزيدك الثالث اللي هو سعيد بن رحمه، احسن جزيري سنة ب les statistiques في ميلان، في وست هام، وست هام. وبن ناصر اللي معاملين عليه الجزائر، اني نعرف مين بن ناصر، دا باجيلا 4 على 10. الجزائر ماهيش le super favori اللي احنا نقولوا هي او لا مور. السنغال كوت ديفوار، وغادي خاطرها تلعب في بلادها الكاميرون، خاطر تلعب في بلادها. ندعو بالماضي ولاعبي الجزائر ومساندي الجزائر باش للتواضع، لا لا فما مارادونا وكاني كانيجا ولا فما.